السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف كتشوفوا اليوم غنحضر معكم كيكة ال moule العجيب اللي كتجي البنات زوينة بزاف بكريمه ولا اروع، كريمة اقتصادية البنات. كيف عودتكم البنات ديما المقادير اللي كنحط هي مقادير اقتصادية وسهلة بزاف البنات، والطريقة كتكون مبسطة. وفي هذا الفيديو البنات كنبغي نشكر كاع المتتبعين القدام وكنقول مرحبا والف مرحبا بالمتتبعين الجداد. غير ما تنساوش اللايك البنات باش ان شاء الله القناة كتزيد تكبر بكم وكتطلع للناس جداد اخرين باش يستافدوا. ومرحبا بالجميع وشكرا لكم بزاف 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 البنات على التتبع ديالكم. كيف كتشوفوا البنات هاد الكيكه كتجي زوينة بزاف لا في المذاق البنات ولا في الشكل ديالها. وكيف كتعرفوا البنات ما كنبغيش نطول عليكم، نبداو في المقادير. كنحتاجو هنا 5 ديال البيضات، sachet ديال vanille، 3 الخمارات حمرين، كاس ديال السكر، كاس ديال الزيت، الدقيق البنات باش نجمع الكيكه ديالي، وواحد flan ديال البنان، والخل البنات ضروري في الكيكه باش كتجينا هشيشه. اول حاجة كنبداو بها البنات هو البيض. البيض هنايا البنات كيكون بحرارة المطبخ، يعني ما كيكونش عندنا في الثلاجة عاد كنجبدوه نخدموه به. لا البنات، لا كنا نخدموه بالبيض كنجبدوه قبل كنجبدوه بواحد الساعة ديال المكانة باش كتجينا الكيكه زوينة. ديما البيض نخدموه بالبيض اللي يكون خارج الثلاجة غير بحرارة المطبخ. من بعد كنضيف قبيصه ديال الملحة اللي هي ضرورية لتصحيح الذوق، يعني ما نساوهاش ديما البنات الملحة، ما كنساوهاش لا في الكيك ولا في الحلويات ولا في اي حاجة. هنايا غنضيف sachet ديال vanille، كاس ديال السكر. من بعد البنات غادي نخلط هاد المكونات مع بعضياتها. ملي كتخلط لينا المكونات مع بعضياتها وكيذوب لينا السكر عاد كنضيفو باقي المكونات البنات. وخليكم مع الفيديو البنات والطريقة راها واضحة جدا. يلا البنات تبارك الله عليكم وشكرا لكم بزاف. هانتوما البنات، هذا هو ال moule العجيب اللي غادي نخدم به. انا هنايا راه دهنته بالزيت ورشيته بالدقيق. هنا البنات فاش كنبغي نكب اي كيكة ديالي فانا كنهز حتى الفوق، كنبعد واحد المسافة باش الكيكه ديالي كتجي مهويه ما كتجيش مدقسه من الداخل. اذا البنات هنا كنهز الخليط ديالي وكنبدا نكب، وغادي ندخل الكيكه ديالي طيب على نار تكون مهيله البنات، كنشعل عليها غير من التحت وكنخليها طيب على خاطرها. ودابا البنات غندوز نحضر الكريمة ديالي اللي غنحتاج فيها نص لتر ديال الحليب، سكر سنيده، واحد flan ديال ال fraise، و3 دراهم ديال الشوكولات الابيض، و crème pâtissière. اذا هنايا البنات غادي نبدا. اول حاجة غادي نكب نص لتر ديال الحليب ديالي، غنضيف ليه 3 المعالق ديال السكر سنيده، 3 المعالق كبار كيف كتشوفوا البنات. وغادي نضيف flan ديال ال fraise. هنايا البنات كيبقى لكم الاختيار ضيفوا اي نكهة بغيتو، flan ديال ال fraise اولا flan ديال البنان اولا flan ديال الكراميل. اذا هنايا البنات كيبقى لكم الاختيار في التزيين ديال الكيك ديالكم. انا هنايا اختاريت اللون الوردي اللي كيكون البنات في البواطه ديال flan ديال ال fraise. هنايا غادي نضيف 3 المعالق كبار ديال crème pâtissière، تقدروا نتوما تضيفوا 3 المعالق ديال النشا اذا كان متوفر عندكم. لان هنايا انا غادي نخلط هاد المكونات مع بعضياتها وغادي نحطها على جنب البنات، وغادي نمشي نشوف الكيكه ديالي اللي صافي راها طابت. من بعد البنات منين نخرج الكيكه ديالي عاد غادي نحط هاد الكريمة ديالي طيب على نار مهيله مع التحريك المستمر. ملي طيب ليا البنات وتقال ليا الكريمة ديالي غادي نجيبها وغادي نضيف ليها هذاك الشوكولا اللي كتخليها تكون زوينة بالمذاق يكون رائع، ما كتعرفيهاش باش مصيبة هاد الكريمة. يعني هذاك الشكلاط الابيض كيعطيها مذاق خاص. ها هي الكيكه ديالي البنات من بعد ما خرجتها من الفران، شوفوا شحال طلعات البنات، كتجي منفوخه وهشيشه والمذاق ديالها رائع البنات. غير جربوها راه غتنجح معكم من اول استعمال، حيت المقادير البنات اللي كنعطيكم راها مضبوطة 100%. هانتوما البنات كيف كتشوفوا. دابا البنات غنقلبها وهي سخونة في الطبسيل اللي غادي نقدم فيه الكيكه ديالي. هنا البنات الى الكيكه ما بغاتش تقلب ليكم غير ديروا الطاوه ديالكم في الماء يكون بارد شوية، وان شاء الله غادي تقلب معكم بسهولة. شوفوا البنات الكيكه كيفاش كتجي هشيشه هشيشه بزاف، وشوفوا شحال طلعات، عرفتي المذاق ديالها رائع البنات، كتجي غزاله. غير جربوها البنات ما غاديش تندم. شفتوا البنات حمرة من كاع الجوانب ديالها، يعني راها طايبه على خاطرها. غير عطيوها البنات الفران تكون باردة قبل، يعني ما تدخلوهاش الفران تكون سخونة، تكون الفران بطبيعة الحال باردة. غير ندخلها نشعل عليها الفران غير من التحت على نار مهيله بزاف، وكنعطيها 30 دقيقة ديالها وكتكون البنات واجدة. هانتوما البنات الكريمة ديالي كيف شفتوا راني جبتها وهي سخونة، درت فيها هذاك الشوكولات الابيض اللي كنت خليت، عاد غادي نخلطو وهو بالزربه كيذوب. مادام انا الكريمة عندي باقا سخونة بالزربه كيذوب معايا، وكنكبوا البنات فوق الكيكه ديالي البنات اللي هي بردات دابا. بالنسبة للتزيين البنات كيبقى لكم الاختيار، كل واحد وكيزين على حساب الذوق ديالو البنات. وتبارك الله عليكم راكم مبدعات، ابدعوا البنات، حطوا اللي عندكم، ديروا التزيين اللي بغيتو البنات، التزيين اللي بغيتو ديروه. كيكة ال moule العجيب كتجي رائعة البنات، لا في المذاق ولا في المنظر ديالها، غير جربوها. وهنا البنات غنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو ديال اليوم، وكيف ديما البنات ما تنساوش like، والناس الجداد تشتركوا معايا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد.